السلام عليكم، شنو تقدري تقولي لنا السهرة ديال اليوم؟ رائعة، ما نقدرش نوصفها، فوق الروعة. كنت كنتمنى نجاة مباشرة، حضر لي الشرف هاد العام نشوفها. كي جاتك الفنانة ابتسام تيسكال؟ رائعة رائعة، حتى هي جيت رائعة، راجل لا ابتسام ولا نجاة، واحد السهرة ما نقدرش نوصفها ليك. أول مرة حضرت لهذا المهرجان، أنا من ديال فرنسا، من أوروبا، أنا من فرنسا. واليوم هذا العام حضر لي نتفرج في هذا المهرجان، تفرجت فيه الداودية، واليوم يعني أنت ما عايشاش هنا في المغرب؟ أنا ما عايشاش في المغرب، أنا في فرنسا. وأين مدينة كتسكني؟ أنا في نواحي باريس، درو نواحي باريس. وجيتي على ود المهرجان؟ لا، ما جيتش على ود المهرجان، جيت باش نعيد مع الأم ديالي، وحضر لي أول مرة كنحضر المهرجان. كي جاوك التدابير الأمنية؟ رائع، ما عندي كنشكرهم واحد الشكر رائع، لو داش واحد الأمن دايرينو ما حتى نحسوش بينا، ما عندناش خوف، راه حنا واحد الأمن كيقوموا به، ما عندي ما نقول لهم، الله يعاونهم والله ينصر ملكنا والله يحفظ بلادنا. شكون اللي عجبك اليوم بزاف؟ بجوجهم، لا ابتسام ولا نجاة، بجوج، ولكن نجاة دارت واحد لا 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 ما تصورش. وجهي لهم واحد الرسالة. كنشكر نجاة عتابو وابتسام على هاد السهرة اللي دارونا، فرحونا فيهم، الله يفرحهم والله يسهرهم، الله يعاونهم في المستقبل، الله يعاونهم كاع ما كاين مساعد كيدير، الله يعاونهم فيهم. واحد رائعة. جات مهرجان موازين. ما شاء الله عجبني الحال، أول مرة نحضر ومنظم، عجبني النظام وعجبني كل شيء عجبني. تحية كبيرة للمخزن، للبوليس والجدارمية اللي برا، السلطات المغربية، وتحية لكاع المغاربة، و vive le Maroc و vive le roi محمد six. تحية كبيرة لنجاة عتابو. انت ماشي مغربية؟ أنا جزائرية. كي جاك التعامل ديال المغاربة؟ مزيان، ماشي أول مرة ديالي، لا الزوج ديالي مغربي، عندي بزاف وأنا نجي هنا للمغرب. شكون الفنانة اللي كيعجبوك؟ ولادي. شكون الفنانة اللي كيعجبوك؟ تعجبني نجاة عتابو، دوزي، لطيفة رأفت، الداودية، يعجبوني بزاف. يعني دابا انت وليتي مغربية؟ وليت مغربية. تقدري تقولي لنا شنو اللي عجبك في موازين بزاف؟ اللي عجبني حقيقة في موازين بزاف هو النظام، والنظام سميتهم السلطات، الحراسة، عجبتني الحراسة زعما، الأمن الوطني. تحية كبيرة كبيرة للأمن الوطني، عجبني كيفاش عاسي كيفاش حاضي، حيت كانت عندي فكرة غالطة على هذا الموازين، عاد شفتها بعيني وعجبني النظام. وكل يوم أنا نجي أنا وولادي. انت حاضرة انت والعائلة ديالك؟ حاضرة أنا وولادي والزوج ديالي، وتحية لراجلي خالد مغربي. أول مرة في حياتي. أين فنان على ود من جيتي؟ أين فنان نجاة عتابو اللي كانت البارح العبدية. كي جاوك التدابير الأمنية ديالنا هنا؟ غزالة غزالة والله، لو كاين واحد النظام زوين قسما بالله، كنجيو حتى للجوج ديال الليل وكنركبو، ما كاينش كاع اللي يدوي معانا. تقدر تقولنا على مهرجان موازين؟ مهرجان موازين هذا العام ديال 19 احسن موازين داز بهاد السنة هذه، والحمد لله كلشي ناصر كلشي بخير، والله يخلي لنا سيدنا. كي جاتك الفنانة نجاة عتابو؟ نجاة عتابو حياتنا الذكرى القديمة اللي شحال هذه ما تصنتناش ليها، حنا تصنتنا ليها اليوم. واش نجاة عتابو كنتي كتصنت لها ملي كنتي انت الشباب ديالي؟ ملي كانت عندي 12 عام 13 عام كنت نتصنت ليها، ودابا الحمد لله في عمري 56 وباقي كنتصنت ليها. وكي جاتك الاطلاله ديال نجاة عتابو؟ بخير خوار انها مازال شباب، مازال شباب الحمد لله. ما تقولش بان عندها كبيرة، والله العظيم بالله باقا صغيرة كاع تتبان لي. انا قلت انا باقي اكبر منها وكتبان دابا انت اكبر منها، وانا تنبان اكبر منها، وانا كنت باقي صغير وتنتصنت ليها هي. بما انك انت فنانة، كي جاوك الفنانة ديال اليوم؟ الصراحة اليوم كانت معنا ابتسام تيسكات رائعة غزاله، اغانيها رومانسية، احساسها رائع. كانت معنا نجاة عتابو غنية عن التعريف تبارك الله ما شاء الله، انا من المحبين ديالها. بما انني حتى انا كنغني كيقولوا لي بلي صوت كيشبه ليها، حيت هي بنت خميسات بحالي، وهاد البنيته هادي تبارك الله حتى هي عندها ما تقول. صراحة تظاهرة ديال الموازين جد جد رائعة، الناس كيفوجوا فيها، ونتمنى ان شاء الله يكون هادشي يكون غير l'organisation مزيانه ويكون النظام ويكون داكشي مزيان. شكرا. واش اول مرة تجي او لا كتجي يوميا؟ هاد العام هذه تقريبا ثالث مرة باش جيت، كنت كنكون برا، اليوم جيت VIP الحمد لله. كان داكشي منظم، كانت المسالة مزيانه، وبما انك كتشوف راه تبارك الله الجمهور كاين ما شاء الله. واش تقدري تعطينا شي مقطع من شي اغنية ديالك؟ يا خجوني مال قلبي اللي بغى كلامار، قالوا لي قالوا لي انا جيت انا جيت انا جيت جوني مار. شكرا. مهرجان الموازين اليوم بعدا بالخصوص كما جابوا ابتسام تيسكات ونجاة عتابو، كانت سهرة جميلة جدا وكان الحضور الجماهيري كبير بزاف. شكون الفنانة اللي عجبوك؟ عجبتني ابتسام تيسكات، نجاة عتابو والداودية.